Salam alaikum. D'abord, غادي نبداو la correction de la deuxième série de préparation du nombre complexe et les fonctions logarithmiques et les fonctions logarithmiques népériens. Donc, هنا l'énoncé بالفرنسي وهنا l'énoncé بالعربية. هنا غنحطو قدامي بجوج وغادي نبداو كلاس لا correction. نبداو بالنومبر كومبلكس. دونك هنايا غنحاول نكتب لي دوني هنايا. دونك سيري دونك غتسمحوا ليا باش نكون عملي شويه. دونك سيري حيت ستيلو كيضرب فيا ما كيخرجوش كاع من الدار هاد لي بون، راه كنديرهم غير باش ينقصوا عليا ستيلو كيضرني الا كنت طولت كيضرني في يديا. دونك هنا سيري دو بريباراسيون نيميرو 2. دونك هنايا خلاص نومبر complexe et logarithme. Donc هنايا سلسلة التحضير رقم جوج الدوال اللوغاريتمية والأعداد العقدية. دونك هنايا بيان سور غادي نحطها في لاشين رضوان ديمات. دونك نبداو بليكزيرسيس 1. التمرين الأول. La première question, on veut résoudre dans C l'équation z au carré moins 14z plus 50 égale 0. Donc pour résoudre une équation de second degré dans C, on utilise le discriminant delta. Nous mise delta. Il y a moins 14 au carré, moins 4 fois 1 fois 50. Moins 14 au carré, il y a... Donc on va نحسبها manuellement. ما نزيدش calculatrice هنا، ما شرطش l'ordinateur. 6 donc 4 fois il y a 5 il y a 14 il y a 6 9 donc هنايا 196 196 moins 4 fois 50 il y a 200 نعطينا moins 4 delta négatif. Donc il y a deux solutions complexes عدد lignes عقديين مترافقين l'un est le conjugué de l'autre. Donc Z1 il y a moins P, la règle il y a moins P moins I racine moins delta sur 2A. P il y a moins 14 moins P 14 moins I. Donc racine moins 4 moins 4 il y a 4 racine de 4 il y a 2 donc on a dire 2I sur 2 fois A il y a 2. On va dire l'écriture algébrique 14 sur 2 il y a 7 moins 2i sur 2 il y a moins i et z2 il y a le conjugué z1 bar il y a 7 plus i مرافق ديال z1. Donc l'ensemble solution donc 7 moins i 7 plus i. La deuxième question. Dans le plan complexe rapporté à un repère orthonormé OIG, on considère les points A, B et C d'affixe. Donc, في المستوى العقدي المنسوب إلى معلم متعامل منظم O E1 E2 نعتبر النقاط A و B و C التي ألحقها على التوالي. كاين A اللحق ديالها هو 7 plus I B 7 moins I
et C 9 moins I. Donc, les affixes les points A, B et C. La première question. On veut montrer que C moins B sur A moins B est égal à moins I. Donc, c'est un calcul direct. Classe C moins B sur A moins B. Et C. Il y a 9 moins I. Moins B. Donc, moins Hadi. Donc, il y a moins 7 plus I. Sur A, il y a 7 plus I. Moins B, donc moins 7 plus I. Les relations 9 moins 7, il y a 2. و I راه مشات مع I ولتحت 7 مع 7 مشات بقات لنا 2 سي غتسامبليفي 2 مع 2 غتبقى لنا 1 sur I إلا بغينا نتحيدو I من الدينوميناتور كنضربو في كونجوغي بمعنى غنضربو في هاد I خصنا نضربها في موان I والفوق غنضرب في موان I دونك I فوا I هي موان 1 مع هاد الموان هي 1 غتبقى لنا موان I sur 1 هي موان I دونك هذا سي ان كا بارتيكولير وما فيها باس انني نفكركم بهذاك لي كا بارتيكولير الا بغينا نشوفوا لهم ليكريتور تريغونوميتريك الكتابه المثلثيه دابا ملي كيكون عندي ان نومبر ريال ستريكتومون بوزيتيف عدد حقيقي موجب هاد راه ليكريتور تريغونوميتريك هي A0 الا كان ان نومبر نيجاتيف راه ليكريتور تريغونوميتريك هي A بي الا كان AI راه ليكريتور هي A بي sur 2 إذا كان موان AI راه ليكريتور تريغونوميتريك هي A موان بي سور 2 باش تبان لينا هنايا راه نورمالمون موان AI هنا موان 1 I دونك إلا بغينا نديرو ليكريتور تريغونوميتريك هي 1 موان بي سور 2 هنايا إلا بغينا نشوفو لو تريونغل ABC هنا خرج لينا لو موديل هو 1 كي قلنا كيعطينا ان تريونغل ايزوسيل مثلث متساوي الساقين وبيسكو كاين هنا لارغيومون العمده اللي هو موان بي سور 2 يكون بي سور 2 ولا يكون موان بي سور 2 راه غادي يكون لو تريونغل ريكتونغل غيكون مثلث قائم الزاويه دونك هاد لو تريونغل راه ايزوسيل متساوي الساقين اي ريكتونغل قائم الزاويه في النقطه اللي كتعاود بيان سور هي بي هنا خصنا نمونطريوها ماشي كافي اننا غير نعرفوها باش نمونطريوها دونك هنا الا كان عندي 1 راه اوتوماتيكمون ان تريونغل ايزوسيل مثلث متساوي الساقين ولونغل هنا تكون كيما بغات تكون الا كان لونغل بي سور 2 ولا موان بي سور 2 راه اوتوماتيكمون غادي يكون ان تريونغل ريكتونغل كانوا بجوج راه لو تريونغل ايزوسيل اي ريكتونغل متساوي الساقين وقائم الزاويه الا كان هنا 1 وهنايا بلوز او موان بي سور 3 صافو دير بيس بي على 3 ولا ناقص بي على 3 راه غيكون ان تريونغل ايكويلاتيرال مثلث متساوي الاضلاع دونك هنايا نمشيو بعدا نجاوبوا على هذا لوكا اشنو لقينا كو اون سي موان بي سور ا موان بي le module هو 1 l'argument moins p sur 2 كاينين جوج لي ريزولتا وحده مرتبطه باللو موديول وحده مرتبطه بالارغيومون وحده مرتبطه بالمعيار وحده مرتبطه بالعمده اش ندير لاكولاد دونك لو موديول ديال سي موان بي سور ا موان بي راه هو واحد والارغيومون ديال سي موان بي سور ا موان بي عطاتنا موان بي سور 2 موديولو دو بي داكوغ هادشي غيعطينا بان هنا لو موديول ديال سي على بي دونك هادي راه هي لو موديول دو سي موان بي سور لو موديول دو ا موان بي تيغال 1 يعني ممكن نفرقوا لو موديول الا كان برودوي الا كان كوسيون كان خارج دونك هادي الا جبناها لهنايا دونك هادي خلاص هي لا ديستونس بي سي كتعرفوا كاملين كو الى عندي زد ا moins ZB, le module ديالها راه هي la distance BA. وخلاص هذه c'est une chose très importante donc هنايا هي BC donc la distance BC sur la distance BA هذه هي 1 وعندي هذه نقدروا نحولوها للأونغل كتعرفوا لا ريغل هي moins P sur 2 modulo 2P donc باش كنبداو البوان الاخرانيه هنا B donc هناها B تبعها ها فيرغول هنايا بي تبعها سي بي تبعها سي فيرغول هادي ميزور ديال هاد لونغل راه هو موان بي سور 2 مودولو دو بي دونك هادي غتعطينا كو لا ديستونس بي سي راه هي لا ديستونس بي ا دونك لو تريونغل هنايا ايكوي ايزوسيل ولونغل هي موان بي سور 2 دونك لو تريونغل ا بي سي est isocèle
isocèle et rectangle en B. المثلث ABC متساوي الساقين وقائم الزاوية في B. دونك دابا لقينا استنتجنا لا ناتور دو تريونغل ABC. غندوزو دابا لا كيسيون B. La question B, prenez que sous la forme trigonométrique, le nombre complexe 4 fois 1 moins i. prenez que le الشكل المثلثي هذا العدد هذا. دونك هنايا كاين بزاف ديال الحوايج ممكن نديروها. ممكن انني نشر هذا ونخدم عليه عادي. ممكن نخدم على 4 حيت 4 سي ان كاد بارتيكوليي. 4 لا فورم تريغونوميتريك هي ا 4 0 وهذه سالات. وهذه غنمشيو نقلبوا على لا فورم تريغونوميتريك ديالها وديك الساعه نديرو الجداء ديال دو نومبر كومبلكس ولا نشرها ونخدم عادي. دونك انا بغيت نشرها نخدمو عادي. نورمالمون هي 4 موان 4 اي. هذا هو لو نومبر. دونك اش غنديرو ليه في الاول؟ غنحسبوا ليه لو موديول ديالو. لو موديول دو 4 موان 4 اي هو الجذر لا راسين ديال 4 au carré هي 16 plus moins 4 au carré اللي 16. دونك هي 2 fois 16 هي 4 racine de 2. دونك نرجعو لهادي ونفاكتوريزيو ب 4 racine de 2. دونك هنايا 4 moins 4 i نفاكتوريزيو ب 4 racine de 2. 4 راه ديجا هي كاينه. دونك racine de 2 عملنا بها خصنا نقسمو عليها. دونك هنايا 1 sur racine de 2 moins i 1 sur racine de 2 اللي غتعطينا 4 racine de 2. هذه هي racine de 2 sur 2 اللي هي cosinus pi sur 4 moins i. هذه حتى هي racine de 2 sur 2 اللي هي cosinus pi sur 4. دابا كتعرفوا كاملين دوك لي كا تاني بارتيكوليي. ملي كيكون عندي a و b دو نومبر ريال ستريكتومون بوزيتيف عددين حقيقيين موجبين قطعا راه a plus ib إلا درتو لها لا فورم تريغونوميتريك ار تيتا راه ملي كتكون a موان اي بي راه لا فورم تريغونوميتريك اي ار موان تيتا. وإلا كانت موان a plus ib لا فورم تريغونوميتريك هي ار بي موان تيتا. وإلا كانت موان a موان اي بي لا فورم تريغونوميتريك هي ار بي بلس تيتا. هادو لي كا بارتيكوليي اللي خصنا نعقلو عليهم. دونك حنا كنخدمو عادي كأننا بغينا نلقاو لو موديول لارغيومون. ديك الساعه نشوفو الموان فين كاينه. دونك هنايا الموان فين كاينه؟ كاينه في الوسط. دونك الموان كاينه هنا في الوسط. دونك هنا غتكون موان تيتا. دونك غتكون هي 4 راسين دو 2. هنايا كوسينوس موان بي سور 4 حيت لونغل هي موان تيتا. دونك بلس اي كوسين سينوس. اش ندير هنايا؟ سينوس. دونك سينوس موان بي سور 4. دونك هنايا لا فورم ريدويت هي 4 راسين دو 2 موان بي سور 4 ديال لا فورم تريغونوميتريك ديال داك لو نومبر اللي هو قلنا 4 فاكتور دو 1 موان اي. بعد ما لقينا لا فورم تريغونوميتريك دابا لا كيسيون هي مونطري كو بينو ان سي موان ا فاكتور دو سي موان بي هي 4 فاكتور دو 1 موان اي. دونك et que AC fois BC égale 4 racines de 2. نحسبو هادي C moins facteur de C moins B. C خلاص هي 9 moins I. هي 9 moins I moins A. Donc moins 7 moins I. Facteur de C اللي هي 9 moins I moins B اللي هي moins 7 plus I. Égale 9 moins 7 هي 2 moins 2i. وهذه 9 moins 1 i مشات مع i. 9 moins 7 هي 2 اللي غتعطينا خرج جوج نعملو بها مع هاد جوج عطيو لي 4 فاكتور دو 1 moins i. وهادشي اللي دونك هذا ديجا درنا ليه لا فورم تريغونوميتريك ديالو. لقيناه 4 راسين دو 2 moins بي سور 4. هنايا بويسكو لا ديدكسيون ولا الاستنتاج اللي بغينا فيه لي ديستانس دونك غنخدمو بلارغيومون. غنخدمو سورتو ديزولي بالموديول بالمعيار. المعيار هو اللي كيعطينا لا ديستانس والارغيومون هي اللي كتعطينا الزاويه. العمده هو اللي كتعطينا الزاويه. دونك عندي هذا اون سي موان ا فاكتور دو سي موان بي شحال هي 4 راسين دو 2 موان بي سور 4 لدينا هذه. دونك المعيار ديال سي موان ا
فاكتور دو سي موان بي راه هو شحال 4 راسين دو 2. ها هو الموديول اللي غتعطينا. دونك الموديول هذا في الموديول هذا المعيار هذا هو لا ديستونس ا سي، الموديول ديال هذا هو لا ديستونس بي سي تيغال 4 راسين دو 2 وخلاص. هذا هو المطلوب. ندوز دابا لا تروازيام كيستيون. هنايا غنخدمو على لي ترانسفورماسيون ايزيوال التحويلات الاعتياديه، وغنخدمو على لا روتاسيون ار اللي لو سونتر ديالها بي و لونغل ديالها 3 بي سور 2. دوك عندي هنايا واحد الدوران اللي باين معطينا المركز ديالو، معطينا الزاويه ديالو، كلشي معطينا. دونك نبداو نشوفو لي كيسيون. Donc on veut montrer que C, montrant que C est l'image de A par cette rotation. C هي صورة A, ça veut dire صورة ديال A راه هي C، l'image de A هي C par cette rotation. بعض المرات تيتلفوا انك تقول l'image de A هي C ولا تتقال كي ترانسفورم A en C ولا كنقولوا C. دونك هنا كاين بزاف ديال المصطلحات خصنا نعرفوا شنو هي البوان، شنو هي l'image. R de A égale C. دونك عندي هنايا كاينه لا بروبريتي ديريكت R de A تيغال سي. شنو كتعني؟ على القاعده نورمالمون القاعده R de M تيغال M بريم équivalent à dire Z prime moins oméga تيغال exponentiel I θ facteur de Z moins oméga. donc هذه هي نورمالمون لا ريغل. donc هنا R de A تيغال سي يعني Z بريم ليماج Z سي اللي هي بتي سي moins oméga هنايا المركز هو بي، دونك بي تيغال exponentiel I l'angle اللي تعطاتنا هي 3 بي سور 2 فاكتور دو A Z هي A دونك هنايا بتيتا موان لو سونتر هو بي. داكوغ نشوفو هادي اللي نكونو ديجا حسبناها سي موان بي سور A موان بي راه حتى هي ديجا حسبناها. دونك هنايا باش خلاص اسمحوا لي حنا بغينا نمونطريو بين هادي بغينا نمونطريوها. Donc, il a montré la hadith, il a montré la hadith. Donc, elles sont équivalentes. Donc, qu'est-ce qu'on a? Donc, on a رجع دابا انايا طليت في لا كيستيون. هنايا راه نقدر نتايا اش غدير؟ تقدر انك ترومبلاسي بغينا نمونطري كو ار دو ا هي سي غنرومبلاسيو ا بريم نخليو هادي زاد بريم، هاد السي نخليوها زاد بريم حتى الاخر ونلقاو زاد بريم راه هي سي. هادي ميثود، ولكن هنايا نقدروا نستغلوا اننا لقينا سي موان بي سور ا موان بي لقيناها هي موان اي، حسبناها ديجا هي سي موان بي على ا موان بي لقيناها هي موان اي. Donc, on a C moins B sur A moins B. Normalement, il y a moins I. Ou je n'ai moins I. Alors, on a déjà l'écriture trigonométrique d'IA. Moins I, c'est un cas particulier. Il a écrit le cas particulier. A moins P sur 2. A moins P sur 2. Donc, il y a normalement 1 ناقص بي على جوج. دونك هادي ديجا درناها لقيناها في لي كاب بارتيكولير. الا بغينا نكتبوها سوف لا فورم اكسبونسيال هي اكسبونسيال موان اي بي سور 2، ولكن حنا باقي ما لقيناش هاد 3 بي سور 2. وكنعرفوا بانه في لارغيومون راه الا زدنا 2 كاب بي ولا نقصنا 2 كاب بي، الا زدنا 2 كاب بي ما كنغيروا والو، يعني زدنا جوج بي راه رجعنا لبلاصتنا. دونك حيت هاد ليكسبونسيال راه فيها الكوسينوس وفيها السينوس، وعندي كوسينوس alpha plus de kp au cosinus alpha قد la même chose نسال السينوس. دونك نقدروا نزيدو هنا 2 بي ما نغيروا والو. الا زدنا 2 بي 2 بي هي شحال على جوج؟ هي 4 بي على جوج. 4 بي على جوج ناقص بي على جوج راه هي 3 بي على جوج. دونك هذه اكزاكتومون ايكال اكسبونسيال اي 3 بي سور 2. دونك عندنا هذه اشنو غتعطينا؟ قلنا سي موان بي سور ا موان بي. عندنا هذه كتعطينا نجيبو هذه لهنايا exponentiel I هنا 3 بي سور 2. دونك 3 بي سور 2 اللي غتعطينا سي موان بي تيغال exponentiel I 3 بي سور 2 فاكتور دو ا موان بي. دونك هنايا هادي اكزاكتومون هاد لا ديفينيسيون. cela veut dire que R de A تيغال سي. وهنا غنكونو سالينا. دونك غادي نحاولو نديرو دابا ميثود نتاع اننا ما رديناش البال بانه راه ديجا حسبنا هاد سي موان بي سور ا موان بي لقيناها موان اي ونحسبو ديريكت. دونك شنو غنديرو؟ بغينا نبينو هنا ميثود 2 الطريقه الثانيه ديال 3. بغينا نمونطريو بان ار دو ا تيغال سي. هادشي بغينا نمونطريو. دونك هنايا لا ريغل ار دو ام تيغال ام بريم شنو كتعطينا؟
أن زد بريم ناقص أوميغا حطينا غير لا ريغل تيغال إكسبونسيال إي تيتا فاكتور دو زد موان أوميغا حطينا غير لا ريغل. إلا بغينا نمونطخيو أن إر دو أ هي سي غنمشيو حنا نحسبو إر دو أ وهاد السي ليماج غنخليوها زد بريم وتنشوفو هاد زد بريم شحال غتخرج لينا. دونك إر دو أ غادي نخليها إم بريم إيكيفالون ديال اش زد بريم ناقص شناهي أوميغا عندها فهنايا هي بي تيغال إكسبونسيال إي 3 بي سور 2 فاكتور دو زد اللي النقطة اللي بغينا نحسبو ليماج ديالها هي أ موان بي اللي كتعطينا كو زد بريم تيغال بي نديوها للجهة الأخرى بلوس إكسبونسيال إي 3 بي سور 2 فاكتور دو أ موان بي اللي غتعطينا بي شنو هي بي بي هي 7 موان إي و إكسبونسيال إي 3 بي على جوج راه هي نورمالمون كوسينوس 3 بي سور 2 بلوس إي سينوس 3 بي سور 2 فاكتور دو أ موان بي A هي 7 plus I moins B donc moins 7 plus I تيغال 7 moins I هنايا خدينا كالكولاتريس وحولناها للراديان وحسبنا كوسينوس 3 بي سور 2 غنلقاوها 0 وغنحسبو سينوس 3 بي سور 2 غنلقاوها موان 1 فوا I هي موان I وهنايا 7 مشات مع 7 بقات لنا I بلس I هي 2 I هي 2 I اللي غتعطينا 7 موان I هنا I فوا I هي موان 1 مع هاد الموان هي بلوس غتبقى لنا 2 اللي غتعطينا هي 9 موان I و 9 موان I هي سي دونك R دو A راه هي سي. هادي سي ميثود اللي ما رديناش البال كاع دو تو بأنه راه هاديك هي بي دابا هادي A دونك بي. بغينا نمونطخيو كو لا ريبريزونطاسيون كومبلكس دو لا روتاسيون R هي زد بريم. بغينا نبينو أن لا ريبريزونطاسيون التمثيل العقدي للدوراني R هو زد بريم تيغال موان إي زد بلوس 8 بلوس 6 غير نمونطخيو هادي. دونك هنايا une question directe R de M égale M prime équivalent à dire Z prime moins oméga égale exponentielle I θ facteur de Z moins oméga. Je vais remplacer كل حاجة بلا valeur ديالها. donc هنا Z prime moins oméga عندي هي B هنا exponentielle I 3 pi sur 2 وهنا facteur de Z moins B اللي غتعطينا Z prime تيغال نديو B لجهة أخرى ونرومبلاسيوها بلا فالور ديالها. شنو هي بي هي 7 موان اي موان هاد اكسبونسيال اي 3 بي سور 2 ديجا حسبناها لقيناها موان اي لينا وهنا زاد موان بي دونك موان 7 بلوس اي اللي غتعطينا زاد بريم تيغال 7 موان اي زاد موان مع موان هي بلوس 7 اي و اي فوا اي هي موان 1 مع هاد الموان هي بلوس 1 دونك Z prime هي نسبق هاد موان إي زد 7 بلوس 1 هي 8 وهنا موان إي بلوس 7 إي هي بلوس 6 إي. هادي هي لا ريبريزونطاسيون كومبلكس ولا التمثيل العقدي للدوران. دابا وقت ما سولتك اشنو هي ليماج دو كا غتعوض هاد زد بكا وداكشي اللي خرج لك غيكون هو ليماج. شنو هي ليماج دو ال غتعوض ال بلافيكس ديال ال هنايا وداكشي اللي خرج لك راه هو ليماج ديالها. دونك لا كاستيون سي déduire l'affixe de C prime سنجو اللحق ديال C prime l'image de C بغينا l'image de C donc C prime l'affixe de C تيغال donc انا نكتبو بعدا R de C تيغال C prime يكافئ donc هادي غناخدوها هي C prime لافيكس ديال سي ديال كرون سادس هادي النقطة سي كبيرة وهادي لافيكس سي بريم هي موان اي سي بلوس 8 بلوس 6 اي دونك موان اي شنو هي سي سي هي 9 موان اي دونك هي 9 موان اي بلوس 8 بلوس 6 اي اللي غتعطينا موان 9 اي فوا اي موان 1 موان مع موان مشات دونك بقاتنا موان 1 plus 8 plus 6i اللي هي 8 moins 1 هي 7 و moins 9i plus 6i هي moins 3i. دونك هذه هي السي بري هو اللحق ديال النقطة
C'. Donc, هذا غيكون سهل l'exercice الأول ديال les nombres complexes باش ندوزو وخلاص في الفيديو الجاي الآخر le problème ديال la fonction logarithme impériale.